فرحة مسعد القصر مطبخه وفرحه يوم 1/9 و2/9. ألف مليون مبروك وربنا يتمم بخير يا رب. عقبال عند أهل شبابنا جميعا. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. يا رب تم بخير يا رب. بسم الله ما شاء الله عليك يا محمد مسعد واخواتك واهلك وحبايبك كلهم بالربع. اللهم صل على حضرة النبي. فرحة كبيرة فرحة غالية. اللهم صل على حضرة النبي. بسم الله ما شاء الله. عقبال عند اهل الربع جميعا وشباب الربع وبنات الربع يا رب تمم بخير يا رب وفرح الجميع. اللهم صل على حضرة النبي. وقناة خالد عبد النبي على اليوتيوب. ابو العروسة يا ابو العروسة. فرحة مسعد القصر عقبال عندكم جميعا. عنك يا عم عرفه. خد ابو حسن. حبيبي وشبابي. خد عم محمد. ام العريس الف بركه يا ام العريس. ربنا يتم بخير. ألف بركة يا باشمهندس محمود. ألف بركة. ربنا يتم بخير يا باشمهندس. عقبال عندكم جميعا. ربنا يتم بخير يا ام عيسى. عقبال عندكم جميعا يا صعبدوا. يا عم السيد. مطبخ محمد مسعد القصر. مسعد القصر ربنا يتمم بخير. ازيك يا ابن هدى؟ اخت العريس ربنا يتمم بخير يا معالي الباشا. عقبال عندكم جميعا. عقبال عندكم جميعا يا عم عثمان. ربنا يتمم بخير يا معالي الباشا. تعيش يا حبيب قلبي. تعيش يا ابو الزمل. ها؟ مكسوفين؟ مكسوفين يجوا في قناة اليوتيوب. عقبال عندكم جميعا يا بنات. ماشي يا عم رضا. مساء الفل يا هندسة. مساء الفل يا باشمهندس أشرف. اللهم صل على حضرة النبي. فرحة مسعد القصر ربنا يتم بخير. عقبال عندك يا أم ملك. عقبال عندكم جميعا.
يا حاج محمد احلى نجار في العالم، حبيب قلبي، مساء الفل يا معالي الباشا. فرحة مسعد القص دخلته ان شاء الله يوم 1/9، يوم 2/9 الحين 1 و2/9 ان شاء الله. عقبال عندي شباب الربع جميعا، ازيك يا دكتور؟ ازاي الصحة؟ عقبال عندكم جميعا. ربنا يفرح شبابنا وبناتنا يا رب ويتمها الجميع بخير. قناة خالد عبد النبي تبعت احلى بركة تهنئة، احلى بركة تهنئة لشباب الربع ومحمد مسعد القص. محمد باشا حبيب قلبي يا نجم، ازاي الصحة؟ معالي الباشا ابو زيد الغالي حبيبي يابا، مساء الفل يا هندسه. عقبال عندكم جميعا ابو يونس. ايوه حبيب قلبي عم سالم، عقبال عندكم جميعا. معالي الباشا ازيك يا ابو الحاج؟ ازيك يا ابو الحاج هشام؟ مساء الفل يا ابو الحاج. ازيك يا حاج محمد؟ عقبال عندك طيب يابا. يا حاج محمود ابو الناس ابو الغالي، عقبال عندكم يا معالي الباشا. عقبال عندكم جميعا. ماشي يا ابو الحاج، مساء الفل يا هندسه. ازيك يا عم منصور؟